على الحق. صدق الله العظيم. Voilà جماعة، هذه الرسالة تاعي تاع اليوم.